مرحبا، كيفكن؟ اليوم جبت لكم وصفة بيتي فور كتير طيب وهش وسهل التحضير، ما عليكم إلا الالتزام بالمقادير والخطوات. عندي هون كاس من الزبدة اللينة، ضروري تكون ماسكة حالها ومو دايبة، بخفقها وبضيف عليها نص كاس من السكر البودرة بالمضرب الكهربائي لحد ما أوصل لهالقوام الكثيف. هلأ بضيف عليهم بيضة وظرف فانيليا وبرجع بكمل خفق لدقيقتين. وبعدها بضيف عليهم كاستين طحين منخولين. انا هون لاني بدي شكل البيتي فور بقالب الكريمة فبدي يكون الخليط لين شوي. هلا هاد قالب الكريمة اللي رح استخدمه بحطه بقلب كيس حلواني وباخد نص كمية العجين وببدأ بالتشكيل. اما نص الخليط الثاني رح اضيف له معلقه كاكاو وتقريبا معلقتين كبار من الحليب، وبنشكل بنفس الطريقه وبنخبزهم بالفرن على درجه 180 لمده ربع ساعه، والمده بتختلف من فرن لفرن. وهون بعد ما طالعتهم وبردوا صار وقت التزيين. رح طبقهم بمربى المشمش وزين بالشوكولا واللوز المبشور. وهيك صارت أطيب وصفة بيتي فور جاهزة، وصحتين وهنا.